نساو معايا كاع الكيكات اللي جربتو قبل واجي ونجربوا واحد الكيك ديال البرتقال اللي كيجي خطير في المذاق، واحد البنه، واحد la sauce كتجي بنينه. دوزوا معايا نشوفوا المقادير والطريقة ديال التحضير. غادي نجيبو 4 ديال البيضات، درجه حرارة ديال المطبخ، 8 غرام ديال السكر فانيلا، 200 غرام ديال السكر سنيده، رشيشه ديال الملح. كنطربوا كلشي مزيان حتى كيصبح الخليط متضاعف، اللون ديالو فاتح. كنضيفوا قشور ديال البرتقال، 200 ملل ديال الزيت نباتيه، واحد الياغورت طبيعي اولا ديال الفانيلا، كنضيفوا واحد 200 ملل ديال عصير البرتقال وكنخلطوا واحد شوية. من بعد كنضيفوا 350 غرام ديال الدقيق، واحد 16 غرام ديال الخميره كيميائية، وكنغربلوا الكل وكنخلطوا غير بشوية، ما تكثروش الخليط. ومن بعد كنتاكدوا واش الدقيق باقي. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الخليط ديالنا. كنجيبوا لاطه اللي مدهونه بالزبده ومرشوشه بالدقيق، كنوضعوا فيها الخليط ديالنا، كندخلوها الفران مسخن على درجه حرارة 170، كنخليوها حتى كطيب وكنخرجوها. من بعد ما خرجت الكيك ديالي من الفران كنخليه يبرد جانبا. كنحتاجو la sauce، 300 ملل ديال عصير البرتقال، معلقه كبيرة ديال النشا، معلقه كبيرة ديال السكر. كنخلطهم على البارد، كنوضعهم فوق النار حتى كيتقالوا وكنزين به الكيك ديالي. دابا ما بقى لي غير نقول لكم بصحة وراحة.